السلام عليكم. مع فيديو جديد في القناه. اليوم غادي نبارطاجي معكم وصفه ديال الصابلي. هاد الصابلي كيجي هشيش رطيطب. غادي نحتاجو له الزبده، المارغرين. هنا عندي 250 غرام ديال المارغرين ديال الزبده اللي كتكون بحال الغرف ديال المطبخ، ما تكونش في الثلاجه، خليوها غير في الكوزينه. وغادي يكون عندي هنايا 120 غرام ديال السكر الثقيل، 120 غرام ديال السكر الثقيل. عندي هنا 60 غرام ديال النشا و100 مليلتر ديال الزيت. وعندي هنا بيضه، غادي نحتاجو 2 بيضات، بيضه كامله وصفر ديال بيضه اخرى. غنحتاجو خنيشه ديال الفاني، وغنحتاجو نص ساشي ديال الخماره، هي نص معلقه ديال الخماره، ورشه ديال الملحه. وهنايا عندي الدقيق، هنا عندي عبرت 600 غرام. غنشوف واش غادي نديرها كامله او نزيد او نقص على حساب. غادي نبداو بالزبده، نديرو الزبده وغادي نضيفو لها هنايا السكر الثقيل، وغادي نخدموها هي الاولى مع السكر. وهنايا كي كتشوفوا خدمت الزبده مزيان، كي كتشوفوا كترجع بحال البوماد، وداك السكر تيتخلط فيها مزيان، تيبقى شي باين. غادي نضيف هنايا البيض. كيقلنا هنايا عندي بيضه كامله وصفر ديال البيضه، غادي نضيفو ونخلط. هنايا غادي نضيف الزيت، 100 مليلتر ديال الزيت. غادي نضيف الساشي ديال لافاني هنايا، نخدموها مزيان. هنا غادي نضيف النشا، غرام ديال النشا. كي كترجع بحال البوماد، تيكون كلشي مخلط، كل حاجه نضيفوها نعطيوها وقتها باش تخلط مزيان مع الزبده. كنحسوا بها بحال الكريمه. هنا غادي نبداو نضيفو الدقيق. الدقيق كنضيفو شويه بشويه كالعاده. والصابلي راه ما كندلكوش، كنخلطوه غير بصبيعاتنا، ما تندلكو شي بزاف العجينه.
غنحاول نحيد هاد العجينه اللي في يدي، حيت هادو تيكونوا لاصقين تيكون رطبه بزاف. دائما نقيو يدينا في اخر العجينه باش نحسوا بالعجينه بيدينا، من هادو اللي تيكون لاصق في الاول كتكون العجينه الاولى الزبده وداكشي الاولاني كتكون رطبه في اليد. هنايا غادي نضيف النص ديال الخماره، كنضيف انا الخماره هي التاليه، كيقلنا نص خماره. عاد كنبقى نعجنها غير بصبعاني هكذا كي كتشوفوا باش نجمع العجينه في مره. هنايا العجينه صافي وجدات، انا ما كملتش الدقيق، غادي نعبر شحال هنايا اللي ما كملتوش. صافي العجينه كي كتشوفوا كتجي على هذا الشكل رطبه وما كتلصقش. غنجمعها. هنايا دخلت 550 غرام تقريبا، 50 غرام اللي ما دخلتهاش اللي ما زدتهاش في هذا العجين. وكيبقى دائما الطحين وعلى قياس البيض كبير او صغير، دائما نديروا الطحين بالقياس حتى نشوفوا عينينا ميزاننا. هنايا كي كتشوفوا العجينه واجده. هنا غادي نخليها ترتاح، ندير نغطيها ببلاستيك ونخليها. هنايا اللي بغيتو تخليوها حتى ساعه ساعتين عاد تخدموها ماشي مشكل، كتبقى مزيانه طريه ما كيبقى لها حتى شي حاجه. انا غنغطيها وعاد نعاود نخدمها. هنايا غادي ناخذ بلاستيك باش غادي نطلقوا العجينه، نديروا بلاستيكه هنا. خديت العجينه وغادي نحط عليها بلاستيك وحده اخرى باش ما تلصقليش وما نستعملش الدقيق. هنايا طلقتها وخليته على هذا السمك هذا، لان غادي نقطعو انا هذا غير ما غاديش يكون ملاصق واحد على واحد. غادي نختار هذا الشكل هذا وغادي نبدا نقطع. ما نزعزعش القطعه، نبرك عليها غير بركه هكذا مزيان وصافي. ملي تنبقاو نزعزعوها هكذا كتديفورما هذا طابع الشكل ديال الصابلي. نتوما كي كتشوفوا كتبقى مزيانه ما كديفورما ما والو. نبقاو نتبعها هكذا. الا شفتوا الطابع كيلصق فمن الاحسن تستعملوا النشا ديروا فيها الطابع، ما ديروش الدقيق. والبلاستيك راه كتعاوننا حتى ملي تنبغيو نهزوا الكاطو باش ما كيديفورماش لينا الشكل.
هنايا نديرو نحيدو هادو هما الوالا، هاد الطراف لي شايطين باش نجمعوهم في البلاستيك باش نعاودو نستعملوهم. هنايا ملي تنخدموها بالبلاستيك راه العجينه ما كتقصح ما والو، ماشي بحال الا درنا لها الدقيق فكتحسوا كتلقاو العجينه ماشي بحال الاولى كتنشف، حيت كتكون داك الدقيق كله دخل فيها. بهذه الطريقه احسن. كنهز هادو كتشوفوا البلاستيكه كتعاوني انني نهز الكاطو. وهنا دراني خديت بلاطو لاطه ديال الفران درت لها البابي. انا كنستعمل البابي في الصابلي. ونستفوهم فكي كتشوفوا الشكل ديالهم تيبقى هو ما تيتبدل فيهم والو، لان ما تنستعملوش الدقيق. هنايا ناخذ العجينه الاخرى حتى هي بنفس الطريقه، ندير لها البلاستيك ونطلقوها. هنايا طلقتها عاوتاني حتى هي بالسمك شويه رقيق. غادي نكمل ديك اللاطه بعدا بداك الشكل. وغادي ندير دابا هاد الشكل الدائري. كي كنقول لكم دائما كنبركو بركه، ما تنديوش ونجيبو باش ما كتخسرناش الشكل ديال الصابلي. هنا غادي نطلق ديك العجينه الاولى اللي حيدنا. كتشوفوا كتبقى مزيانه لان ما كنستعملوش الدقيق. هنا العجينه غادي نرققها لان غادي نضوبلها. هنا كي كتشوفوا العجينه رقيقه على الاولى اللي صاوبنا، لان هذه غندير وحده فوق وحده. انا اختاريت هذا المرشم هذا، نتوما ديروا المرشم اللي موجود عندكم. غادي نقطعهم بهذا الشكل. هنا الا عندكم المرشم تيلصق فقلت لكم نديروا النشا، ما تديروش الدقيق. نضغطوا مره واحده. هنا راني كملت الكاطو.
بالنسبه للفران فنسخنوه يكون على درجه متوسطه. نطيبوا الصابلي ديالنا يبقى هكذاك بيض، ما نحمروش، وغادي نردوا له البال. وهنايا من بعد ما طيبته كيجي على هذا الشكل هذا كي كتشوفوا، كيكونوا مقادين. هنا من الاحسن من قبل ما نزوقوه نخليوه حتى يبرد مزيان، عاد اللي غادي نديروا له الشوكولا ولا اللي غنعمروه. هذا هو الشكل ديالو، ونتلاقاو ملي غادي نبغي باش غادي نزوقوه كل شكل. هنايا غادي نصاوب بهذا الشكل هذا، غادي نزينو. غادي اخترت باش نعمرو نلصقو بالكراميل، وغنزينو باللوز كونكاسي اللي حمرته هنا شويه. اول حاجه غادي ناخذ هذا الوجه ندهنو بشويش ديال العسل، ونحطو هنايا. ياخذ هذا اللوز، غناخذ هنا شويه ديال الكراميل، غير شويه ما نكتروش، ونحط عليه نلصق به. هنايا كي كيجي لهذا الشكل هذا هكا صافي، ونحطوه هنا يبرد. هنا نبدا بالوجه، غادي نحطو فوق اللوز، وغناخذ الكراميل ونحطو على هذا الشكل هذا. بالنسبه للشكل ديال الصابلي اللي عندي مدور، فانا اختاريت هاد القوالب ديال الشكلاط. غادي نزينهم. اول حاجه غادي ندير عندي هنا الشكلاط بيض دايب، كي كتشوفوا غير كميه قليله ديال الشكلاط البيض دايب. غادي نديرو فواحد غير بلاستيكه، بهذا الشكل هذا. وغادي نديرو هنايا، غادي نثقبها من هنا باش غادي ندير خطوطه في هاد القوالب ديال الشكلاط، غادي نمشي خطوطه فيهم. ندير خطوطه هكذا عشوائيا فيهم على هاد الشكل. غادي ندخلهم للثلاجه حتى يبردوا، عاد غادي ندير لهم الشكلاط الكحل. هنايا تنخرج هاد الشكلاط اللي درت في الاول من الثلاجه بعد ما كيجمد. هنا عندي الشكلاط الكحل اللي ذوبته بالبان ماغي، وزدت عليه واحد المعلقه ديال زيت المائده. وهنايا غادي نبدا نعمر هاد
نعمر. وانا كندير وكنقادد غير بهذه الطريقه هكذا. حاول ما نكثرش شكلاط الكحل باش ما يجيناش غلات بزاف هاد الشوكولا. وندخلوهم الثلاجه، من بعد عاد نحيدو نشوفوا باش نحيدوهم. وهنايا خرجتهم من الثلاجه تيكونوا باردين، غادي نضغطوا عليهم من التحت بزو تيجيو على هذا الشكل هذا. تجيو على هذا الشكل. غادي نديرهم هنايا حتى نديرهم في مع الصابلي. هذيك الساعه غادي نحيد هاد اللي زايدين من الجناب. كلهم كيجيو على هذا الشكل، كيجيو زالين معطين المنظر. هنايا خرجت هذا القلب الثاني اللي درت في الكونجيلاتور، حتى هو كيجي نفس الشكل. درت الشكلاط الابيض، عاد كندير الشكلاط الكحل كيجي بهذا الشكل هذا المرخم بحال الرخام. وهنا باش غادي نلصقوهم غير الشكلاط. هنا عندي الكحل، غادي ناخذ هاد الصابلي ندير هنايا شويه ديال الشكلاط غير شويه، ونقادوها بحال هكذا، تبتوها كتجيو على هاد الشكل هذا. نحطوهم هنا يبردوا. هكذا وهنايا بالنسبه للشكل الثالث اللي عندي هنا مربع، فاختاريت غادي ندير له هاد الشكل ديال هاد الشوكولا القوالب الشوكولات، حتى هما غادي نعمرهم بالشكلاط. صافي وندخلها للثلاجه تتبرد مزيان، نخرجها باش نصاوبها مع الصابلي. وهنايا حيدته من الثلاجه، غادي نبركوه هكذا في الوسط ونجبدوه كيجي على هذا الشكل هذا. وغادي نلصقوه على الصابلي غيجي بهذا الشكل. غادي نحيدهم كاملين
هنايا غادي نلصقها حتى هي بالشكلاط. ندير هنا شويه ديال الشوكولا ونلصقوها بهذا الشكل. عاد غنزيد نزينها الفوق. وهنايا بالنسبه للتزيين ديال هاد الصابلي، هاد الشكل الاخر غادي ندير فيه غير شويه ديال الشكلاط بيض في الوسط، هنايا نحاولوا ما نكثروش باش ما يخسرناش هذا المنظر. وندير شويش ديال العقيق، شحال ما درتو فيه ديال العقيق. اختاريت انا نزوق بهذا العقيق الدوغي، ويمكن لكم تخليوه غير بحال هكذا، هذا كيبقى على حسب كل واحد. هنا غادي نعمر انا كاع هذا الصابلي بالشكلاط. كتشوفوا هنايا تيجي على هذا الشكل هذا. التزيين ديالو ساهل وحاجه متوفره، الشكلاط كاين. يمكن لكم ديروا غير الشوكولا بلا العقيق، كيبقى اختياري. وهنايا هذا هو البلاطو اللي تقاسمت معكم اليوم ديال الصابلي بريستيج. نتمنى تكون عجبتكم الوصفه وتجربوها، علاش لا. هو تيجي رائع، والمنظر كيبقى تزيين على حسب كل واحد والذوق ديالو. وكنتمنى تشتركوا معايا في القناه، وشكرا.